بكل بساطة لقيت الكروما بتاعتك اتشالت. بكل بساطة في الفيديو ده هقولك ازاي تركب كروما باستخدام الادوبي بريمير. الكروما بتكون عبارة عن صورة او فيديو انت عاوز تركبه على الحاجة البروجكت بتاعك ده من غير الخلفية بتاعتها. بنعمل ده ازاي؟ بتروح على يوتيوب عادي جدا، تحمل الكروما اللي انت عاوزها. انت عاوز طيارة بتتحرك بتطير، فتقوله انا عاوز كروما لطائرة. عاوز الافكت بتاع النار اللي بيبقى بيظهر هنا يبقى كروما للنار، كروما للمطر، وهكذا. هتحملها عادي كفيديو عادي جدا من على اليوتيوب. انا اوريدي محملة كروما لطيارة. هبدأ ان انا اجيبها وادخلها في البريمير عندنا بالشكل ده كده. هبدأ اركبها على الفيديو بتاعي اهو بالشكل ده. تعالوا نكبر حجمها شوية، نحدد وبالماوس كده نقول له scale to frame size. خلينا نكبر حجمها. زي ما انتم شايفين كده الطيارة اهي موجودة عندي بالخلفية، فانا عاوزة الطيارة دي تكون من غير الخلفية بتاعتها. كل اللي هنعمله هنقف على طيارة بالشكل ده، نحدد عندك في السهمين اللي موجودين هنا دول، حدد، اضغط effects، وتكتب حاجة اسمها Ultra Key ULTRA وكي بالشكل ده كده، وتروح تركبها على التراك بتاع الفيديو بتاعك، وتروح عند Effect Control بالشكل ده كده تنزل. هتلاقي الإفكت اللي انت اخترته اللي هو Ultra Key موجود عندك. هتلاقي شكل قطارة قدامها لون. اضغط على القطارة وروح اضغط على اللون الأخضر اللي قدامك ده بالشكل ده. بكل بساطة لقيت الكرومة بتاعتك اتشالت. هنشغل بالظبط كده. تقدر بقى انت تتحرك، يعني تتحكم في الفيديو بتاعك، تشوف انت عاوز الطيارة تكون مثلا بره وتبدأ ان هي تتحرك، وهكذا زي ما انت بتشتغل في البريمير. بس كده. انا كنت عايدة. لو عندك اي اسئلة تخص المونتاج او الفويس اوفر او الهندسة الصوتية ابعت لي في الكومنتات وهرد عليك.